إذا كنتِ يا أختي تتعاني من السُّعال الشديد أو ضيق التنفس وكذلك التهاب الحنجرة ونزلات البرد يعني الزكام، اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفة اللي هي ممتازة ومجربة والمفعول ديالها أقوى من أي دواء في علاج نزلات البرد والزكام وضيق التنفس والتهاب الحلق. بزاف تاع الناس يعانيو من هاد المشاكل هادي في هاد البرد وفي هاد الفترة أكترية، واليوم إن شاء الله غادي نعطيكم هاد الوصفة اللي هي مجربة مني أنا شخصيا، ومن أول استعمال إن شاء الله إلا جربتوها غادي تعطيكم واحد النتيجة اللي راه ما غاديش تخلي لكم إن شاء الله الرواح، ما غاديش تخلي لكم السخانة وما غاديش تخلي لكم الزكام. سبحان الله، هاد الوصفة راه أنتيبيوتيك طبيعي، راه غادي تحسوا بالراحة وغادي تخلصكم من التعفنات اللي تتكون في الصدر ديالكم وتتعالج كذلك جميع المشاكل تاع البرد.